السلام عليكم ان شاء الله في هذه السيري ديال فيديو غنشوفوا لا كونطابيليتي دي سوسيتي. دونك غنشوفوا اربعه لي شابيتر. الشابيتر الاول غيكون على الكونستيتيسيون دي سوسيتي كوميرسيال، تاسيس الشركات التجاريه. الشابيتر الثاني لافيكتاسيون دو بينيفيس. الشابيتر الثالث غنشوفوا لا موديفيكاسيون دو كابيتال، يعني فيه لوغمونطاسيون لا ريدكسيون دو كابيتال. الشابيتر الرابع غيكون على لامورتيسمون دو كابيتال. دونك قبل ما نبداو نديرو واحد البتيت انتروداكسيون على لا ديفيرونس اونتر اون سوسيتي انونيم لا ديفيرونس اونتر ما بين اون سوسيتي انونيم وما بين اون سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي او لا انصار. في لوكا ديال ان سوسيتي انونيم الكابيتال سوسيال خصو يكون على الاقل 300 الف درهم، يعني ما يقدرش يطيح على 300 الف درهم. مي فاش كتكون كوتي اون بورس، يعني فاش كتكون كدير ابيل ا ليبارن بوبليك، الكابيتال سوسيال ديالها ما خصوش يطيح على 3 ديال المليون ديال الدرهم. في لوكا ديال اون ساغ الكابيتال سوسيال اي ليبرمون فيكسي باغ لي اسوسيي. شحال هادي كان 10000 درهم، مي لا لوا تبدل. بور لي زاكسيون لا فالور نومينال ديال لاكسيون في لوكا ديال اون سوسيتي انونيم نون كوتي ما خصوش يطيح على 50 درهم، مي الا كانت كوتي في لا بورس ما خصوش يطيح على 10 دراهم. لو نومبر ديال لي زاكسيونير دون اون سوسيتي انونيم ما يقدرش يكون قل من 5 د الناس. في لوكا ديال اون سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي يقدر يكون واحد جوج اولا بزاف. فاش كيكون اسوسي واحد كتسمى اون ساغ اسوسي اونيك. مي فاش كيوصل لو نومبر ديال لي اسوسيي كي ديباسي 50 د الناس، لا لوا كيفرض على هاد الصاغ انها دير ترانسفورماسيون، يعني دير تبدل لا فورم جوريديك ديالها لان سوسيتي انونيم في واحد الديلي ديال 2 ans. صاي سوسيتي كبرات دونك خصها دوز لا فورم جوريديك ديال ان سوسيتي انونيم. Le capital est divisé dans une société anonyme. Le capital est divisé en actions négociables représentatives d'apports en numéraire et en nature. Ce qui est né à des apports en numéraire et à des apports en nature. Les apports en numéraire tout simplement هما les apports en espèces، يعني الفلوس. يعني النهار اللي كنديرو لا كونستيتيوشن كاينين لي زاكسيونير اللي كيجيبوا لنا دي زابور او نيميرير، يعني كيجيبوا لنا الفلوس. اي كاينين اللي كيجيبوا لنا دي زابور اون ناتور. بحالاش كيكونوا هاد لي زابور اون ناتور هما دي بيان موبل ولا دي بيان ايموبل. يقدر يكون واحد ليموبل، يقدر يكون واحد التيران، يقدروا يكونوا دي مارشانديز، سا ديبون. دونك النهار ديال لا كونستيتيوشن لي زاكسيونير كل واحد اش كيجيب، كاين اللي كيجيب دي زابور اون نيميرير، كاين اللي كيجيب دي زابور اون ناتور. Le capital social doit être intégralement souscrit. À défaut, la société ne peut pas être constituée. Je que tu as déjà la souscription. La souscription, ça veut dire l'engagement. يعني كنتعهدوا، يعني نهار اللي كنديروا لا كونستيتيوشن ديك لي زاكسيونير كل واحد كيدير لا سوسكريبسيون، كل واحد كيتونجاجا شحال غيجيب. هذا مثلا كيقول لنا غنجيب 10000، هذا كيقول لنا غنجيب لكم واحد الباتيمون، هذا كيقول لنا غنجيب لكم واحد الكونتيتي د مارشانديز اكسيتيرا. Les actionnaires représentatifs d'apport en numéraire doivent être libérés lors de la souscription à l'aqal ب 25% من ديك لا سوم اللي غيجيب. سيتادير كنلقاو مثلا واحد 5 ديال الناس ولا واحد 10 د الناس غيديروا لا كونستيتيوشن ديال واحد لا سوسيتي انونيم. هذا كيقول لي غنجيب لك 10000 درهم، هذا كيقول لي غنجيب لك 20، هذا كيقول لي غنجيب لك 30، سا ديبون. نشوفوا واحد البتيت اكزومبل باش نفهموا هاد لا ليبراسيون ديال لو انكار. مسيو اكس قال لي غنجيب لك 10000 درهم. النهار اللي جلسنا باش نديرو لا كونستيتيوشن قالنا غنجي دار لا سوسكريبسيون ديال 10000، يعني تونجاجا انه غيعطي 10000 درهم باش نديرو لا كونستيتيوشن ديال لونتربريز. لا لوا كيفرض عليه انه يدير لنا لا ليبراسيون ديال 25%. راه الفرق ما بين لا ليبراسيون وما بين لا سوسكريبسيون. لا سوسكريبسيون هي لونجاجمون، كنتعهد بلي انني غنجيب 10000 درهم ديال الكابيتال، سي بون تعهدت ولاني مازال ما عطيت حتى شي حاجه. لا لوا كيفرض عليه فاش كيدير لا سوسكريبسيون، يعني نهار لا كونستيتيوشن خصك دير بعدا لا سوسكريبسيون، يعني لونجاجمون شحال غتعطي المونطون توتال، ولا اني تفيرس يعني سور بلاص تعطي سور بلاص 25% من ديك المونطون. هذه هي لا ليبراسيون او موان ديال 25%. يعني نهار ديال لا كونستيتيوشن مسيو اكس غيعطينا على الاقل 2500 درهم. يقدر يدير لا ليبراسيون توتال مكاينش مشكل، ولكن على الاقل خصو يعطي 25%. كنلقاو دوطخ اكسيونير تيجيبوا لنا مثلا دي زابور اون ناتور. الناس اللي كيجيبوا دي زابور اون ناتور خصهم يديروا لا ليبراسيون انتيغرال، سكي لوجيك. ما يمكنش تقول لي غنتعهد نجيب لك باتيمون واحد لي موبل ونعطيك منه غير نص تنكمل لك نص. دونك خص دار لا ليبراسيون انتيغرال ديال لي زابور اون ناتور.
في لو كا ديال لي زابور نيميرير تقدر دير ليبراسيون يا اما 25% يا اما ليبراسيون توتال. مي في لو كا ديال لي زابور ناتور خص لي زاكسيونير يديروا ليبراسيون توتال، ما عندهمش اوبسيون. دونك لي زابور نيميرير اللي كيبقاو يعني هذاك مسيو اكس اللي كيدير لنا ليبراسيون ديال لو 25%، ديك لو ريست راه خصنا كوميم خص يجيب لنا ديك التباقي، ولكن فوقاش لا لوا كيفرض على لي سوسيتي انونيم انهم يديروا لابيل ليك البارتي اللي بقات يعني من الكابيتال. بحال لوكا ديال مسيو اكس اللي جاب لنا 2500 درهم بقات له 7500 درهم، يعني عنده واحد الديلي ديال 3 باش يعطيها للشركه. هذا في لوكا ديال ان سوسيتي انونيم. اي بور لي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي عندهم 5 ا كونتي من لا دات ديال لي ماتريكولاسيون او ريجستر كوميرس. بون ما بغيتش ندخل معكم بزاف ديك لي فورماليتي جوريديك وشنو هما لي زيتاب اللي خصهم يداروا باش دار لا كونستيتيسيون دو لونتربريز وديك لي ديتاي وديك لي بيرمون جوريديك. غنخلي لكم واحد اللين في الديسكريبسيون غتلقاو فيه لي فورماليتي جوريديك اللي خص دير لونتربريز فاش كنجيو نديرو لا كونستيتيسيون ديال واحد الشركه. شنو هما ديك لي زيتاب اللي خصنا نتبعو؟ غتلقاو واحد الدوكيمون في البي دي اف فيه هاد لي فورماليتي. مي قبل ما ندوزو لي زابليكاسيون نشوفو بعدا واحد ديفينيسيون ديال لي زابور اللي كنسميوهم دي زابور بيغ سامبل. يعني بحالاش يعني كنلقاو واحد لاكسيونير كيجيب لنا الفلوس، كيجيب لنا سلعه، كيجيب لنا واحد الباتيمون، اون كونترو بارتي كنعطيوه دي زاكسيون. سو سون دي زابور كونتر ليكيل لابورتور روسوا دي زاكسيون. ديك لي زاكسيون هما عباره على النسبه ديالو في ديك الشركه. الكابيتال ديال الشركه هو 100، واحد جاب لي 50 درهم، دونك عنده 50% في ديك الشركه. عندنا لي زابور اتيتر اونيرو. اتيتر اونيرو بحالاش مثلا في لا كونستيتيسيون كتجي كتدخل معنا واحد الشركه، ديك الشركه كتجيب لنا الفلوس اللي عندها، كتجيب لنا لي مارشانديز اللي عندها، كتجيب لنا لي موبل اللي عندها، يعني كتجيب لنا لاكتيف ديالها او ميم طون كتجيب لنا الباسيف ديالها، يعني دي ديت فورنيسور، يعني عندها واحد الكريدي من عند لا بنك. يعني كتجيب لنا الشركه تدخل معنا حتى هي كتدخل معنا شريك في لا كونستيتيسيون ديال لونتربريز. يعني كتجيب لنا واحد لاكتيف اللي غروفي دان باسيف. هادو هما لي زابور اتيتر اونيرو. حنا كنديرو سيتوياسيون نيت، يعني كنشوفو شحال ديك لاكتيف اللي عندها وشحال الباسيف اللي عندها، ملي كنديرو سيتوياسيون نيت ديك السولد اللي كيعطينا هو اللي كنفيرسيو لها سو فورم دي زاكسيون، يعني سو فورم دي تيتر اولا دي زاكسيون في لونتربريز. عندنا لي زابور ميكست اللي هما تو سامبلومون ان ميلونج ما بين لي زابور بيغ سامبل ما بين لي زابور اتيتر اونيرو. دونك ندوزو نشوفو تريتمون كونطابل ديال هاد لي زوبيراسيون. في لوكا ديال الليبراسيون توتال، يعني لي زاكسيونير كلهم كيعطيونا الفلوس سور بلاص، ما كاينش ديك 25% عاد كنشوفو لو ريست، يعني سور بلاص تيخلصونا. عندنا لا سوسيتي سوديكس في لو 1 دو 2019 est constitué au capital de 300 000 divisé en 3 000 actions avec une valeur nominale de 100 dirhams à libérer intégralement. يعني خلصونا sur place par versement au compte bancaire ouvert au nom de la société. عندنا لي زاكسيونير اولا لي سوسكريبتور. عندنا مسيو حمزه عنده 600 اكسيون، اسماعيل 600 اكسيون، زيم 600 اكسيون. المونطون فيرسي كل واحد غيفيرسي لنا 60000 درهم. 60000 درهم في 5 هو المونطون توتال ديال الكابيتال، يعني هي 300000 درهم. في لو 1 لا سوسيتي ريغل بار شيك لي فري دو كونستيتيوشن s'élèvent à 6500. Travail à faire, passer les écritures nécessaires et présenter le bilan de la société le 10/1/2019. Donc عندنا الكابيتال ديال الشركه هو 300000 درهم، يعني عندنا الكونت 11 كابيتال سوسيال غنكريديتيوه بان مونطون دو 300000 درهم 300000. الكونت الجديد اللي غتشوفوه هو لو كونت ديال لاسوسي كونت دابور اون سوسيتي، كونت ديال لاكتيف سيركيلون 3461 كاين في البوست كونت داسوسي ديبيتور. هذا هو الكونت، هذا بارمي لي كونت جداد اللي غتخدموا بهم في لا كونت سوسيتي. يعني دارت واحد لا ليبراسيون توتال ديال الكابيتال. كندير ليكريتور الاولى ديال لا سوسكريبسيون، يعني في لي بيلي كندير بروميس دابور، يعني لي زاكسيونير او لا لي اسوسيتي عهدوا بلي انهم غيعطيوني 300000 درهم. فاش كيديروا لي لا ليبراسيون كندير الكونتر بارتي، يعني كنسولدي ديك الكونت 34 61 كنولي نديروه في الدي بي اون كونتر بارتي ديال لا بنك.
حيتاش عندي غير لي زابور نيميرير، عندي غير الفلوس ما عنديش دي بيان. وفيكو ان لا ليبراسيون دارت يعني في نهار لا كونستيتيسيون كتكون لا ميم دات. في لي بيلي كندير لا رياليزاسيون دي زابور، يعني صافي راه الفلوس دخلوا في الكونط بونكير بسمية الشركة. يقالنا بلي لا سوسيتي خلصات دي فري دو كونستيتيسيون. هاد لي فري دو كونستيتيسيون كاينين في لاكتيف ايموبيليزي، اون كونتر بارتي كنكريديتيو لو كونط بنك بنفس المونطون. دونك نشوفو البيلون ديال الشركة من بعد ما درنا لا كونستيتيسيون. غنلقاو في لاكتيف ايموبيليزي غنلقاو لي فري بريليمينير 6500 درهم، غنلقاو الكابيتال سوسيال 300000 درهم، غنلقاو في التريزوري اكتيف غنلقاو لا بنك ب 293500. هاد المونطون هذا تو سامبلومون هو لا ديفيرونس ما بين المونطون اللي عندنا توتال، يعني ما بين الفلوس اللي جابونا لي زاكسيونير كنحيدو منهم ديك الفري دو كونستيتيسيون اللي خلصنا، كتبقى لنا 2093 293500 درهم.